مرحبا انسي. أهلين. حضرتك مخطوبة سي؟ لا ليش؟ ايوه بس احكي مع امي. الو امي. اهلين امي. شلونك؟ الحمد لله حبيبي. امي تعي لعندي ضروري، انا بمول كبير. ليش حبيبي خير؟ تعي بس تجي بقولك. ابني سيارتي ما تسوي شي. طيب تعي بسيارة الجيب. طيب ربع ساعة بكون عندك. ماشي عم بستناكي، يلا باي. انسي ممكن تستني امي دقيقتين؟ ايه ماما ستي عادي. شكرا. الظاهر عم بدور على عروس وانا عزبته، لهيك حكى مع امه حتى تيجي وتشوفني، ياخدوا عنوان بيتنا ويجي يخطبوني من اهلي. يا سلام سف حلو، الظاهر غني كمان. ابوس الله انا شو محظوظة. خير شوفي استاذ. انسي الله بتعرفي بس تيجي امي. الظاهر انت غني ما هيك؟ ايه طبعا الحمد لله، واكيد عندك اكتر من سيارة. ايه عندي 4 سيارات. ايه الحمد لله. خير ابني شوفي. اهلين امي. طالي هاي مو بتدفع جعفر ابن خالي؟